عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم عند قناة فصول أربعة. إيوا مبروك عواشركم ورمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة. وكيف كتمناو ما تنساوش تدخلوا عندي القناة، قناة فصول أربعة. غندير برنامج كل يوم شهيوة مع نعيمة، ما تبخلوش عليا ب les likes وبال partage، ورمضان كريم الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. ودابا غندوزو للحريرة اللي غنديرو لينا في أول نهار، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. ونبداو مع الحريرة اللي ضرورية ومعروفة على المغاربة، اللي النهار الاول كلشي كيديرها وضروري كيديرها، واللي ما دارهاش ضروري يديرها ويدير شي la soupe اخرى معاها. فانا غنكتفي بوحده لان فيها les vitamines، فيها البروتين، فيها كلشي مجموع، فيها كلشي، يعني ما غنحتاجوش شي حاجة اخرى من غير هادشي. كافيانا بلا بيض بلا والو، بلا ما نديرو فيها لا بيض لا والو، يعني حريره كتجي رائعة جدا. ودابا غندوزو المقادير. غندوزو للحريره. عندي كيلو ديال المطيشه اللي طحنته مزيان، وحاولوا المطيشه اللي غديروا تكون حمراء. هنا عندي كاس ديال العنبه وربع ديال الدقيق. هنا عندي واحد البصله خضاريه اللي شلطتها وتكون شوية كبيرة. هنا عندي شوية ديال الشعرية، تقريبا واحد جوج معالق يكونوا كبار ديال الشعرية. هنا عندي الكرافس، هنا عندي القزبر والكرافس اللي كنديرهم حتى الاخر، وهنا عندي قزبر ومعدنوس. هنا عندي شوية ديال العدس، عندي شوية ديال الحمص اللي نقيته، ضروري الحامض مع الحريره. عندنا شوية العظومه وشوية الحيمه ومطيشه ديال الحك. تقريبا غندير واحد معلقه وحده باش نكتفي، انا دايرة مطيشه اكثر باش ما نديرش مطيشه ديال الحك. كو كانت مطيشه بزاف كثيرة حمراء، هاد المطيشه اللي كاينه دابا مع يمكن البرد ما كتعطيش اللون بزاف. كو كانت كتعطي اللون بزاف بحال اللي غيدير سوريزه مزيان، انا ما كنبغيش ندير السوريزه، كتجي حلوة. هادشي علاش ما كنديرش السوريزه، كنبغي الحريره نتمذقها بالمذاق ديالها الطبيعي البلدي الزين هكاك اللي كنبغي، خصوصا رمضان كنبغي نطلع فطوري ونعقل عليه. ودابا غنجيبو الكوكوط، غنوريكم الطريقة باش كندير انا. ما كنحتفظش بها في الثلاجة، كنطيبها في ثلث ساعة حتى 25 دقيقة، يعني ما كنتعطلش بها. غدوزو باش تشوفوا معايا الطريقة بالزربه. بالنسبة للقمه اللي غادي نديرو، غندير الملح، الابزار، خرقوم، شوية تحميره، شوية ديال السمن، شوية ديال الزعفران زغبه. اللي ما عندوش الزعفران زغبه بلا ما يدير المربعه، لان المذاق ديالها كيحوال. اللهم ديروا حريره بعقلها. اول حاجة اللي غادي ندير اللي غطيب هي الاولى، غنبدا نصب فيها. كنديروا الحيمه والعظام، غنديروا البصيله، غندير كرافس. تقريبا الكرافس انا دايرة هادو بلديين يعني كيعطيو اكثر. غنديروا قزبر ومعدنوس، غادي ندير مطيشه ديال الحك، غادي ندير مطيشه اللي طحنت، غادي ندير الابزار. وحاولوا ما ديروش الابزار في الحريره بزاف، ملي كتشربيها حارة ما كتمضقيش الحريره كيفاش هي. اللهم ديروا الابزار حدو قدو. غنديروا شوية ديال الخرقوم ما نكثرش، غندير المليحه على حساب، غندير جوج اطرو ديال الماء، غادي ندير شوية ديال الزعفران زغبه. اللي ما عندوش ما يديروش وما يديرش ديك ديال المربع، انا قلت لكم المربع كتجي مع الدجاج مع اللحم، اما مع الحريره ما كتجيش. غندير فيها شوية تحميره اللي كتبقى اختيارية. normalement انا كندير الخرقوم الملحة والابزار. دابا بغيت ندير شوية ديال التحميره، تيقولوا لك فيها الفوائد كثيرة، خاصني ضروري نبدا ندخلها في الماكلة عندي. بالنسبة للعدس والحمص ما غنديرهمش دابا لان كيطيبوا دغيا، واذا درناهم مع اللحم غيهراو. دابا غنسد على الحريره ديالي، درت لها الماء سخون، يعني غنسد عليها، غنخليها 10 دقائق. مورا 10 دقائق غنزيد على الحمص والعدس ونديرهم يطيبوا، ومن غيطيبوا غندوروها. هذه هي الطريقة ديالي في الحريره اللي كندير. دابا غنشعل عليها ومن بعد غندوزو باش نكملوا الفيديو ديالنا. غنديروا السمن، ومن يطيب عاوتاني كنزيدها واحد شوية. بناتي كيبغيو السمن بزاف، كون صابو يدوزو به. دابا غنديروها طيب تقريبا 10 دقائق ملي تبدا تصفر الكوكوط صافي. كنحسب من تما، كنحسب 10 دقائق حتى توصل 10 دقائق، كنطفي عليها ونحلها باش نزيدو باقي المقادير اللي عندنا للحريره. الدقيق كيف كديروا الحريره غطيب، كدوزو للدقيق، كنحط كنزيد عليه الماء باش غادي نخلط. علاش؟ اولا من بعد ما كيتكركبش ليكم، واخا تخلطها غير بمعلقه صافي، الدقيق تيبقى لينا مزيان. دابا غنخليه انا هكايا بناتي وعاد نحركو، واخا يبقى مكور ليا. من بعد ملي كتحركيه كتلقايه تحال وما مكركب ما والو، والله كضربيه بالمعلقه بحال هكا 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 صافي كيتحل. غنخليه دابا يرطب ليا، ومن بعد من نبغيو ندورو الحريره غنعاودو نخلطوه دغيا ونزيدوه ليها. بعد ما داز ليا 10 دقائق دابا غنديرو الحمص، نديرو العدس. ضببات ليا، درت العدس درت الحمص، راه مع مضبب ليا ما بانش ليا صافي. غنسد عليه حتى هو 10 دقائق صافي، ومن بعد نحل عليهم باش ندوروا الحريره ديالنا. ندوروا الدقيق ديالنا كيف ما قلنا لكم، دغيا كيتحل، لا فوي لا والو صافي. اقسم بالله هاد الحريره تغطيب لكم في 10 دقائق، في 10 دقائق. جربوها ولا ما درتوهاش قولوا لي نعيمه راه كذابه. دابا غنديروا الدقيق والشعريه في مرة. نخوي بشوية ندور، كنخويش الدقيق في مرة. انتم شوفوا اللوين ديالها كيفاش داير على مزيناتو. ايد كنصور بها وايد كنحرك بها. ماشي نشكر لكم حريرتي، ولكن جربوها. راك تشو حريرتي في طياب الوالدة. غنديروا الشعرية، واللي عنده رق من هكا يديرها. انا ما كنديرش فيها البيض، كنكتفي بالقزبر والمعدنوس في الاخر فقط. ومني كنديروا الدقيق ضروري كنبقاو نحركو مرة مرة باش الدقيق ما يلصقش لينا لتحت. هانتوما شوفوا. وبالنسبة لنا الحمص والعدس ما كنكثرش، عندي البنات ما كياكلوش ليا الحمص والعدس في الحريره بزاف، كنبغيوها شوية خفيفة. دابا انا في التصوير درتها شوية ثقيلة، ولكن normalement الحريره ديالي كنديرها شوية مطلوقه باش كنلقاو ديك la sauce يكون فيها عام بزاف، وكنبغيو ندوزو ديك الكرافس وبصيله ومطيشه هكاك. صافي غنخليوها تغلي مزيان، عندكم واحد 3 دقائق حتى 4 كافي الدقيق باش يطيب. صافي تنبغي نطفي، غندير السمن والربيع وحريتي وجدات. هانتوما شوفوا الحريره دابا طابت ليا، غنطفي عليها، غندوزو للطبق النهائي. كيف ما قلت لكم كندير الربيع والكرفسه، طفيت صافي، وغادي نحرك وندوز كود كنحطوها في الطبلة. كما كتشوفوا كتجي رائعة ولذيذه، واللون كيبين لكم كيفاش جات. غندوز باش نديرها في ال soupière. هادي هي ال soupière ديالي. هز يعني العظومه بلا ما نحطهم، نحطو غير اللحيمه والحمص. العظيمات راه كيبنوا، ضروري كيديروا المذاق ديالهم. هانتوما كلشي مفروز، الحمص والعدس. ما كنبغيش انا ديك الحريره اللي تجي كلشي طايب فيها بزاف، هذا الحمص كيتحال والعدس كيتحل. لا، حافظوا على الشكل ديال الحريره باش تعقلوا عليها. صافي هكا نحطوا الحريره ديالنا هكا ونديروها في جنب بحال هكا. وباش كنشربوا الحريره كنديروا معاها تميرات الشريحة، غنديروا الفاكهة اللي ضرورية بنادم ياكلها في رمضان، تيضل صايم. عندنا البريوات والشباكيه كما كتشوفوا هكا. عندنا سيدي سليلو، عندنا البليغة، غنديروا الحريره ديالنا كما كتشوفوا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. المليحه والبزار اللي بغى يزيد البزار والملح. غنديروا ال soupière ديالنا، غنديروا الطبيصيل ديالو، وهذا باش الا كلينا تميره ولا شي حاجة كنحطوه هنايا، داكشي اللي كنحيدو من التمر اولا الشريحة ولا ال pistache ولا الكركاع. وكنحطو حنايا حتى الزيتون اللي هو ضروري اللي كنت صايبت معكم. هذا المشرمل، هذا درت الزيتون بالكركاع، وهذا الزيتون بالزعتر بحال هكا. ايوا الطبيله ديالي انا ملي كنبغيها في الفطور خاصها تكون ليا بحال هكا. تبارك الله عليكم. والحريره كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شوفوا كيفاش كتجي في الشكل. باش نديرو الحامض اللي ضروري حتى اللي بغاة، وبطبيعة الحال كنديرو بحال هكا وهكا. وهذه هي الحريره ديالنا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بطبيعة الحال كنديرو معلقه بحال هكا وكنحطوه بهذا الشكل مع البيض بطبيعة الحال. كنتمنى الحريره اللي درت معكم تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les likes، بال partage، بالتعاليق الزوينة. ورمضان كريم. وكنتمنى النهار الاول تكونوا دوزتوه بخير وعلى خير، لا اللي اول مرة صام ولا اللي كيصوم دائما ولا الناس الكبار تا هما الله يعاونهم والله يعطيهم الجهد باش يكونوا. وكنتمنى الحريره تجربوا ليا وديروا لي تعاليق واش جاتكم مزيانه ولا لا. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.